السلام عليكم عزيزاتي، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. اليوم بحول الله غادي نوجدوا مع بعض بيتزا رولي او ملفوف بالكاشير وبالفرomاج. لهاد الوصفه ان شاء الله غادي نحتاجوا بحول الله وقوته بصله كبيره مقطعه مشلضه. غنحتاجو لواحد الكميه ديال الكيتشوب، تقريبا 2 معالق اللي غادي ندهنوا به العجين. غادي نحتاجو شويه الملح وشويه البزار باش غادي نحمروا هاد البصيله هادي، وشويه ديال الزيت. غنحتاجو هذا الفطر مقطع طريفات صغار، الفقيع تنقولوا ليه الفقيع او الفطر مقطع طريفات صغار. غنحتاجو الكاشير محكوك، كميه من الكاشير محكوك، تقريبا 100 غرام ديال الفرomاج محكوك. انا عندي هنايا فرomاج شيدر حكيته. غادي نحتاجو تقريبا معلقه ديال الزعتر مطحون، هذا الزعتر مطحون، زعتر بودره. بالنسبه للعجين غادي نحتاجو، انايا هنايا خديت 400 غرام ديال الطحين، ممكن تاخذوا نتوما 500 غرام على حسب الكميه اللي بغيتو. انا هنايا خديت 400 غرام ديال الطحين، كاس ديال الحليب دافي، شويه ديال الملح حسب الذوق. هنايا تقريبا 3 معالق كبار ديال الزبده يعني بحراره المطبخ. وهنايا خديت انا معلقه كبيره ديال خميره حبيبات. غندوزو دابا ان شاء الله. اول حاجه غادي نديرها، غادي ناخد البصله، غادي نشحرها في زويته مع مليحه وبزار، ونرجعوا باش نكملوا البقيه ديال الوصفه ديالنا. غادي ناخدوا البصله اللي شلضناها، نوضعوا فيها كميه من الزيت، تقريبا معلقه ديال الزيت، ومليحه وبزار، وغادي نشعلوا ليها العافيه ونشحروها. نشحروها مزيان حتى تحمر لينا شويه. نسدو عليها ونخليوها تشحر واحد شويه. البصله ديالنا ها هي دابا شفتوا، ها هي طاحت تحمرات. غادي نطفي عليها نخليها تبرد وندوزو باش نعجنو العجينه ديالنا. فوالا غنطفي عليها وندوزو دابا باش نعجنو العجين ديالنا. نوضعوا الخميره ذوبناها في حليب. غنزيد الملحه، غنزيد هذيك 3 المعالق ديال الزبده، بسم الله. وغادي
غادي نجمعها بالحليب. الا خاصني، الا ما تجمعتش ليا بهذا الكاس نزيد الحليب اخر. نستمروا على هذا الشكل حتى تجمع لينا العجين خصها تكون لينه، تكونش قاصحه بزاف. غنستمر على هاد الطريقه هذه. الا خاصني الحليب باش نجمعها كامله غادي نزيد الحليب. يلا منين نكمل، منين نجمع العجينه ديالي غنرجع لكم. بعد ما جمعتها زدت لها شويه ديال الحليب، تقريبا 4 كاس ديال الحليب، ما كاملش باش جمعتها. هي كتجي على هذا الشكل، شفتي. غادي نغطيها ونخليها ترتاح تقريبا ديك 5 دقائق، ترتاح شويه ونبدا نخدم. ها هي عجينه واجده. غادي ناخذ طحين، غادي ندلك العجينه ديالي، نسرحها مزيان، نحاول نديرها على شكل مربع. تكون رقيق، تكونش غليظه. نسرحوها مزيان. غادي نرشها بالكيتشوب، ندهنها كلها. اذا عندكم الصلصه ديال البيتزا واجده ممكن تدهنوها بالصلصه ديال البيتزا عوض الكيتشوب. حتى الكيتشوب كتجي بها لذيذه، مي الا عندكم الصلصه ديال البيتزا ممكن ديروها. انا حتى مبقاش عندي تسالات لي، تنعاود نديرها ان شاء الله. ملي غنبغي نصوب الصلصه ديال البيتزا غادي ندير لكم فيديو ديالها. فوالا حنا دهناها دابا كامله كيتشوب. نحيد هادشي ونرجع لكم. ناخذ الزعتر ديالنا وغادي نرشوها بالزعتر. ريحته لذيذه.
هاها. نجيبو دابا البصله ديالنا اللي حمرنا، نضيفو ليها البصله، نحاولوا نديروها في جميع الاماكن ديال العجين. فوالا حنا دابا كملنا هذه البصله، كنديرو كاشير، نحيد ليهم هادشي ديالهم، بلاستيك الغذائي كنت مغطيه بهم باش فوالا. نديرو الكاشير، ممكن تضيفوا هنا اي حاجه، كفته، دجاج، لا داند، اي حاجه اي حاجه لي شاركوتري لا عندكم اي حاجه. تم الخضار الا بغيتو تضيفوا ليها الخضار ممكن تضيفوا لها الخضار، يعني الواحد راه ممكن يبدع في هادشي. نزيدو الفطر، نحاولو نوزعوه باش ما تجيناش بلاصه فيها وبلاصه ما فيهاش. ومن بعد كنديرو فرomاج، اي فرomاج بغيتو. انا عندي هذا دابا درت فرomاج شيدر، درت اللي بغا يدير الموتزاريلا ولا البارميزان ولا اي حاجه، اي نوع من الفرماج بغيتو ديرو. كاين غير الفرماج الاحمر، ديروا غير داك الفرماج الاحمر العادي. فوالا سالينا. دابا غادي نبداو نلفوها، تبعين معايا. نبداو نلفو فيها شويه بشويه تدور لينا العجين. الشكل فوالا
من بعد ما لفيتها دابا في البلاستيك الغذائي غادي ندخلها للمجمد حتى تجمد. ديك الساعه عاد من بعد ما نخرجوها غادي نقطعوها ان شاء الله دوائر. دابا غادي ندخلها للمجمد. من بعد ما خرجناها من المجمد غادي نقطعوها دابا دوائر. غادي ناخذ لاطه اللي غندخل الفران وغندير فيها هاد البابي سيلفيريزي ورق الطبخ، وغنبدا نقطع دابا في الرولي ديالي. هاد الجوانب المهم غادي نقطعها على شكل هكايا. هاد الجوانب هادو شويه ما كيحيدوا. قطعوها على شكل فقاس على هذا الشكل هذا ونستفوها في اللاطه اللي غادي تمشي للفرن. على هذا الشكل. عرفتي الحراره عندنا حنا هنايا اللي خرجتيها من الفريغو كتذوب بسرعه. هذه بصح النص. غنستمر على هذا الشكل هذا حتى نكمل العجين اللي عندي، الرولو اللي عندي، ومن بعد نرجع لكم. فوالا من بعد ما كملتهم من تقطع واستفتهم في اللاطه اللي غادي نديها للفرن، درت لهم شويه ديال الفرماج. غادي نكمل من بعد انايا الفراج درت لهم شويه ديال الزعتر من الفوق، ومن بعد غادي ندخلهم الفران. منين غادي يوجدوا ان شاء الله غادي نوريكم الشكل النهائي ديالهم. فوالا كان هذا هو الطبق ديالنا بعد ما خرجته من الفرن. هو قديته في طبق تقديم كيجي على هذا الشكل هذا لذيذ جدا. نتمنى انكم تجربوه. فوالا طبقنا هو هذا ملفوف من هذا الكاشير كيجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى يعجبكم ان شاء الله، وإلا عجبكم كنتمنى انكم ديروا لايك، تشتركوا في القناه الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي، ضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما كل جديد. يلا دمتم في رعاية الله، وإلى اللقاء في الفيديو القادم بحول الله.